السلام عليكم بنات. اول حاجه في هذا الفيديو هذا بغيت انا نعطيكم شي نصائح بالنسبه للبنات اللي باغيين يدخلوا الانستغرام دابيل وما عندهمش يعني واحد لو نيفو ني اكسبيريونس ني والو، يعني بوغ ال ان سونتر دابيل زعما سي لا بروميير اكسبيريونس ليهم، وكيفاش تقدري يعني تبيني على لي كاليفيكاسيون ديالك، يعني المؤهلات. وهذا الشيء عن تجربه شخصيه، حيت انا كنت جو سوي نول الاول وما يعني البروفيل ديالي سا ريان افوار افيك ان سونتر دابيل، سيتي جوست اون اكسبيريونس دارت باغ كوانسيدونس باسكو خرجت من الخدمه و جيتي اوبليجي باش ندخل ان سونتر دابيل جوست باش يعني باش ناسيوري لي شارج فينانسيير ديالي، راكم عارفين. الوغ بديت ما كنتش كنعرف شنو غادي كيدار في هاد السونتر دابيل، واش لي ميسيون واش لا ريسبسيون، باسكو اول حاجه خصكم تكونوا كتعرفوا، حيت كاينين الناس تعرفوا يعني نتوما اش من تيب ديال الناس، واش نتوما اللي تقدروا تجيكم اي يعني عندكم هذاك لو ريفلكس تجيكم اي هضره من عند اي شي واحد، كيكون عندك داك لو ريفلكس انك كتردي الجواب سور لو شون، يعني عندك داك لو ريفلكس كتفكري. بالنسبه الا كنتي انت من هذا لو جونغ هذا، يعني بالنسبه لا ريسبسيون غادي يصلح لك. الا كنتي انت من الناس اللي كيعجبهم الهضره كتكري لو كونتاكت، يعني كتشدي مع الناس كتحاوري، يعني واخا زعما ان بو سوسيال، يعني بالنسبه لا ريسبسيون غادي يصلح لك هذا لو تيب ديال لا ريسبسيون. يعني سي با لا ريسبسيون بلوتو لي ميسيون دابيل، يعني تحاولي انت كتدخلي لواحد لو سونتر دابيل اللي سوا كيدير مثلا الفونت، لا بريز رونديفو، لي سونداج، ياك ماشي لا ريسبسيون دي زابيل. داكوغ، نهضروا حنا على لي ميسيون دي زابيل باسكو هي ليكسبيريونس اللي انا دوزت فيها بريسك واحد ان نون، و فريمون سيتي واحد ليكسبيريونس اللي عجبتني باسكو ديجا انا دو باز كان عندي ان بروفيل كوميرسيال، يعني كيعجبني تو سكي بروسبكسيون، تو سكي بريز رونديفو، تو سكي ريلاسيونيل، كنهضر مع لي كليون مع الناس، يعني هاد لو كوتي هذا كان كيعجبني مالغري كو انا بروفيل ديالي ça n'a rien à voir avec le commercial et tout ce qui est marketing. Alors là اول حاجه البنات اللي كيكونوا ديبيوتانت، يعني ما كتعرفيش تهضري بالفرنسي، ما كتعرفيش بريسك، باسكو حنايا قرينا بالفرنسي وقرينا بالعربيه، دونك عندنا واحد المشكل سكو الخدمه كتخدمي اون فرنسي وما عندناش هذيك الفرنسي يعني اللي زعما ان فرنسي افونسي. دونك اول حاجه كديري، دونك خاصك تكون عندك واحد الثقه، يعني الثقه في النفس، هذه عامل اساسي. الا ما كانش عندك الثقه في النفس راه ما غادي ديري والو. انا كنعاود لكم ليكسبيريونس ديالي، باسكو دخلت سي فري جيتي ديجا ريسبونسابل ودخلت، ولكن عندي ديك لا كونفيونس اون سوا. دونك بارابور لي زوتر اوبيراتور و اوبيراتريس، دونك انا فاش خدمت خديت لي يعني واحد لا فورماسيون، عرفت دو كوا يساجي، كنهضر هادي او ميم طون جو شيرش، يعني كيعطيوك مثلا واحد لو سكريبت على واحد لو برودوي، تو دوا شيرشي باش يكون عندك واحد لو باجاج، ما تبقايش ليميتي في هذاك لو سكريبت. عطاوك باغ اكزومبل لو سكريبت على لا بريز رونديفو تو سكي انرجي، دونك فاش كتبداي تهضري مع لو كليون، دونك فاش كتهضري مع لو كليون كيعطيك مثلا انا جو سوي جو باغ اكزومبل مون مود دو شوفاج سي باغ لا جيوتيرمي، كتمشي كتقلبي على ديك لا جيوتيرمي سا سينيفي كوا، باش لا لو بروشان كليون ملي كيبدا يهضر معاك كيقول لك جو شوف باغ اكزومبل افيك لا جيوتيرمي، انت كتكوني ديجا عندك واحد لي نوسيون، يعني كيولي عندك واحد لو باجاج باش كتقدري ديري واحد لي شونج مع لو كليون، ماشي غير ساكته. سا دون بار. دونك كيتعطاك داك لو سكريبت خاصك تحفظيه
باغ كور باش ما يبقاش عندك هذاك كتبقى نبقاو نقولوا لاكس، يعني كتكون عندك لاكسون تري ايزي، يعني كتهضري مع لو كليون بواحد الثقه بواحد التلقائيه، كتحاولي كتخلقي واحد ليشانج. ملي كنقول لكم كتحاولوا تخلقوا واحد ليشانج، باسكو تعرفوا بان لو كليون الا ما شدي بلوتو البروسبي الا ما شديتيش في لي 5 سكوند الاولى، ما شديتيش الانتباه ديالو، سوي سور ما عمرك غادي تشدي، ما غاديش عارف اشنو علاش كتعاودي. دونك انت في لو سكريبت خصك تحاولي تقلبي على واحد لا فراز تري اكروشونت، يعني par exemple bonjour monsieur, je vous appelle, c'est juste pour vous transmettre une information. bonjour هو غادي يبقى بالو كيتسنى هاد l'information اش هي، ولا bonjour monsieur, je vous appelle, c'est par rapport à votre dossier qui n'est pas complet, ou là par rapport à un courrier que je vous ai envoyé. دونك هو كيبدا ولا بارابور ان لوا نيميرو كذا وكذا. دونك هو لو كليون كيبقى الي اكروشي ليك، يعني كيبقى يرد معاك البال. دونك لو كليون اللي كيكون مثلا انتريسي، ما كنهضروش على لو كليون اللي ما كيكونش نو انتريسي، باسكو يعني غادي تلقاو بليزيور كاتيجوري دي كليون اللي كي سون ريسبتيف، دي كليون نو ريسبتيف، يعني في الاول كيقطع عليك، اللي غادي يسبك، اللي يعني دابا حنا كنهضروا على لو كليون اللي كي ريسبتيف، ولكن كتبقى كيبقى ليك نتيا ديك الكاباسيتي كيفاش انك تقنعيه. هذا هو لو كا اللي كنهضروا عليه. دونك فوالا كما قلنا في لو سكريبت خاصك يكون عندك تكون عندك بلوتو لا كونفيونس اون سوا. ثاني حاجه خاص يكون عندك واحد لو باجاج، يعني تو لي مو تكنيك خاصك تكوني عارفه اشنو كيعني وعلاش كيهضروا، يعني تكون عندك واحد يعني تكوني ملمه بهذاك لو سوجي. علاش كنديروا ليزولاسيون qu'est-ce que ça veut dire un bilan énergétique. دابا انا كنهضر الى تعطاكم لو سكريبت باغ اكزومبل هاد سكي بيلان انرجيتيك. اوكي حنا هضرنا على هاد لو بوين هذا، ندوزو لان اوتر بوين. كما قلنا il faut créer le contact. دونك بالنسبه بارفو كاينين دي كونساي انا كنشوف كرد البال، سي كو بارفو انا ملي كنبقى نهضر مع لي بروسبي كتمشي معاهم دوطخ سوجي، يعني ماشي بالضروره خصك تهضر معاهم تعرض عليهم هذاك لو سكريبت. نو تقدر مثلا تاتيري لاتونسيون ديالو مثلا بلو نون ديالو. المهم تو دوا كريي واحد لو كونتاكت، ماشي شنقولوا تخليه ينجذب لو ديسكور ديالك، ما يملش، يعني تكون واحد يعني واحد لانترلوكيتور اللي شنقولوا يعني هو يبقى يتصنت لك ويبقى يشد معاك الهضره. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، يعني ما تكونيش ثقيله. حنا كنقولوا هذيك القضيه ثقيله على القلب، يعني ما هضرتو كتسنى غير امتثالي. نو دونك خاصك تمشي مع لا توناليتي ديال لو ديسكور. مثلا يعني مثلا باغ اكزومبل فاش كيقول لك لاج تقدر تمدحو تقولي فوالا vous êtes c'est-à-dire d'après votre j'envoie ça se voit que vous êtes assez jeune. المهم انا كنقول لكم جوست دي زيكزامبل، يعني ما تبقاوش غير تحفظوا لو سكريبت، حيت ابري لو كليون حتى هو عليه انتيليجون، راه او ميم طون كيهضر معاك وحتى هو كيفكر، يعني العقل ديالو راه كيفكر يعني كيفكر كيف ما حنا كتقول اشنو باغي مني. فو فوايي دونك كتحاولوا انك تجذب الانتباه ديالو، و ابري ملي انت كتعطي واحد انطباع يعني زوين عند عند البروسبي، soyez sûr et certain que كاع لي زانفورماسيون اللي كتطلبوها غيعطيوها لكم من بعد. soyez sûr et certain. انا كنقول لكم دابري ليكسبيريونس ديالي، باسكو انا خدمت في لا بريز رونديفو، خدمت في لا كاليفيكاسيون دي فيش، خدمت في بالنسبه للناس اللي داروا لا كاليفيكاسيون دي فيش غادي يعرفوا دو كوا يساجي. يعني كتعيط لدي بروسبي باش كتاخذ من عندهم دي دوني، وكنت انا كنعيط، يعني
كندير اش نقول لك، كنعيط وكندير دي سكريبت بروبر ا موا، وكنجيب بهم لي فيش دو تال فاصون كو هادوك لي بروسبي اللي كنعيط لهم كيوليو يعطيوني. كاينين دي بروسبي والله كيبغيو يعطيوني حتى مام لي كوردوني بانكير. كنقول له انا جوست باغ اكزومبل فوتر كود سيكوريتي سوسيال ولا فوتر نيميرو اديرون، كيقول لي واش خاصك لو نيميرو دو مون كونت بانكير. داكوغ. دونك اللي بغيت نقول لكم هما يعني خاص تكون عندك واحد التلقائيه، تكون عندك لا سبونتانيتي في الاول، ماشي تبان بحال كتعرض ولا كتبان متصنع ولا كتبان امبوزور بغيتي فهمتي. دونك سوي سور سارتان الا قال لك راه ابري كيشوتي، يعني الا قال لك مثلا في لا بريز رونديفو جو سوي داكور، مي سوي سور كو سارتان كو ابري. دونك ما غاديش يعني ملي يعيطوا عليه بوغ لا كونفيرماسيون غادي يرفض. دونك هادو هما الحوايج اللي انا كنت كنخدم بهم، والصراحه كنت زعما يعني باغمي لي ميور. نقول لكم انا ما كانش عندي ليكسبيريونس سا دون بار، مي يعني دابري لا استراتيجي اللي كنت انا دايره، كنت انا كنجيب دي بون رونديفو، يعني كنخدم على لا كونتيتي بلوس لا كاليتي. ماشي كتلقى دي جون اللي عندهم لو فرونسي، راكم عارفين دوك الناس ديال اللي عندهم مع الفرونسي، راك عارف سيرتو في المغرب ما كاين غير تاتاتي تاتاتا. دونك كيبقاو يغنيو ليهم، ولكن في الاخر ما كانوش كيعطيهم مثلا لي زانفورماسيون، ولا ما كانوش ياخذوا من عندهم دي رونديفو. وهذا الشيء ماشي شنو نقول لكم، حيت سي فري خاص يكون عندك لو باغاج، ولكن حنا راه كنعرفوا كيفاش مثلا الا عطاوك ان سكريبت راه غادي تعرفي كيفاش تقرايه وتحفظيه. مي راه ما جاتش بفرونسي. سي فري كاينين دي برودوي اللي خاصك تكون عندك لا لونغ فرونسيز تكون بيان ميتريزي، ماشي غير اجي وهذا. باسكو مثلا في لافونت، مثلا لافونت خاصك تكون يعني يكون عندك دي زارغيومون، كتعرف تارغيمونتي، كتعرف تهضر، كتعرف با مال دو شوز. مي لا بريز رونديفو ولا لا كاليفيكاسيون دي فيش بالنسبه للبنات اللي ديبيوتونت يعني ما عندهمش واحد لو فرونسي، يقدروا يبداو بهاد لي دو برودوي. تسولوا على لي زابيل لي سونتر دابيل اللي كيديروا لا بريز رونديفو ولا لا كاليفيكاسيون دي فيش. بالنسبه لا بريز رونديفو كتعيطوا جوست بور بروندر واحد لو رونديفو، والكوميرسيال اللي كيكون في لا فرانس هو اللي كيمشي يعني سوا كيدير يعني كيكمل الخدمه ديالته، نتوما كيتحسب لكم اكسبلواتابل لو مومون اللي كيحل عليه الباب. الوغ بالنسبه لو كا ديال لو كا ديال لا كاليفيكاسيون دي فيش. بالنسبه لا كاليفيكاسيون دي فيش دونك تما كتسالي بلوتو في لا كاليفيكاسيون دي فيش، يعني كتعيط لي جون باش كتاخذ من عندهم جوست دي انفورماسيون، يعني ماشي شي حاجه. تقدر تاخذ لا ميتوال، لو نون د لا ميتوال، تاخذ لا كوتيزاسيون، تاخذ على حساب سا ديبون دو شاك برودوي. دونك فوالا هادشي اللي بغيت نشرح لكم البنات. نتمنى ديروا بالنصائح ديالي. دونك وان شاء الله غادي توليو دي جون اكسبيريمونتي في لي سونتر دابيل، وغتجيبوا لي رونديفو ديالكم وغادي تخلصوا عليهم مزيان. دونك هادشي اللي غنقول لكم. كما قلت لكم باش نديروا واحد الريزومي، اول حاجه خص تكون عندكم لا كونفيونس اون سوا، تكوني تهضري واخا ديري لي زيرور. انا كنت كنقول شي حوايج فاتال، ولكن جو ريكوبير. كيفاش؟ ملي كنتبلوكا في واحد لو بوين، كنعاود نغوفورمولي واحد لا فراز باش هذاك البلوكاج ما يبقاش عندي. يعني كان اميليوري لو سكريبت ديالي دو طون ا اوتر، نقدر ندير حتى 10 لي سكريبت في نهار واحد. كنشوف هذا السكريبت ما خدامش ليا كنعاود نبدلو، ولكن سا نونبيش كو انا خاصني نبقى في لو ميم يعني لو ميم سوجي، ما خصنيش نخرج على لو سوجي. دونك كنبقى اميليوري اون ميم طون جو شيرش يكون عندي ان باغاج. دونك هادشي اللي بغيت ناكد عليه البنات. دونك قلنا لا كونفيونس اون سوا، يعني ضحكي هضري كريي واحد لو كونتاكت بوزيتيف مع لو بروسبي.
باسكو انت ديجا معيطه عليهم ديرونجياه وعلم الله شحال من ابيل جاتو، علم الله شحال من واحد عايرو، علم الله شحال من واحد اغناكي. خصك تكونوا عارفين هاد القضيه، باسكو راه ما كاينش غير سونتر دابيل واحد اللي كيعيط، راه يعني راه المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، عاد كتلقى في مدغشقر، في بزاف دابا بوكو سونتر دابيل كي ابيل. الوغ دونك كتحطي كيفاش انت هذاك لو بروسبي كتقنعيه في وسط هاد لي هاد لي زوبستاكل كاملين. يعني دابخي ليكسبيريونس ديالي جوست لا سبونتانيتي وتكوني تري اوفيرت وضحكي. يكون عندك ديجا ان باجاج، ماشي لو كليون عيط لك كيسولك على شي حاجه انت ما عارفاش، دونك سا سفي با كيفاش انت هذا. دونك فوالا وتبقاو تحفظوا لو سكريبت ديالكم تاميليوريو. دونك هذا هو لو يعني لو سوجي اللي بغيت نطرق ليه، باسكو هدرت دابري مون اكسبيريونس وانا وصلت لواحد ليتاب سيكو وليت هذوك لي سكريبت، يعني باسكو لو سكريبت راه كيصيفطو لو كليون، مي وليت كندير مون بروبر سكريبت وكان كيجيب لي دي بون ريزولطا. ولا لو سونتر مثلا كله كياخد هذاك يعني كي ادوبتي هذاك لو سكريبت ديالي وكنخدموا به. وبارفوا كاع ميم كندير انا دي فورماسيون لي نوفيل اوبيراتريس، باسكو ماشي كنبقى في داكشي اللي عطاوني، ماشي كنبقى ليميتي، نو خاصني توجور ندير اميلوراسيون الديسكور ديالي. ما نحاولش نخلي دي بلوكاج، فين ما كان عندي شي بلوكاج خصني نبقى نحاول نسول لا سوبرفيزور ديالي، نسولها ما كاينش مشكل، نسول اللي حدايا ماشي مشكل، نمشي نسول عند الريسبونسابل يا اوكين بروبليم، نسول يعني ماشي نبقى في هذاك لو بلوكاج. والمره الجايه عاود يهضر معاك لو بروسبي وانتيا ديما عندك هذاك لو بلوكاج، يسولك على لا موندر دي شوز انت ما تكونيش عارفه ديجا سي سا فو دير كوا ايزولاسيون، لا سا فو دير كوا ميتوال، لا بحال يعني الحوايج لي دو بازيك خاص الواحد يكون عارفهم. دونك نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهاد النصائح، وان شاء الله ابري نقدر غنبارطاجي معكم دي سكريبت سوا في لا كاليفيكاسيون دي فيش، سوا في لا بريزون دي بو ميتوال، سوا في تو سكي ايزولاسيون بومبا شالور. بالنسبه للبنات اللي يلا عاد بداو وان شاء الله ديروا دي بون ريزولطا وديروا لوبجيكتيف ديالكم. ميرسي.